السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا مهنيات وفي احسن الاحوال يا رب العالمين. مرحبا بكم في فيديو جديد وموضوع جديد على قناتكم كوني ايجابيه مع اختكم ايجابيه. في الفيديو اللي فات كنا حكينا على موضوع سكيباغي دار بلبله كبيره. حكينا على موضوع الذهب. كان في الحقيقه واحده من المتتبعات وفيات للقناه بحثت لي سؤال وجاوبتها انا بطريقتي على حسب فهمتي ورايي عطيته بكل صراحه. كانت قالت انه عندها اون سوم دارجون، عندها مبلغ من المال، اسكو تعمر بها دارها مادامها فارغه وما عندها لا اساسيات لا ضروريات، ولا تروح تشري ذهب وتخبيه؟ وانا يعني اجبتها بكل شفافيه وعطيتها وجهه نظري، وما زالني في رايي انه انا في بلاصتها نشري الحاجه اللي خاصتني في داري باش نعيش مرتاحه، نربح صحتي، نربح راحة بالي، نربح وقتي نستثمره في حاجة خلاف، نعيش مرتاحة أنا ووليداتي. حتى ويكون عندي ذهب سيدي، ماشي دراهم، الذهب نبيعه ونجيب الحاجة اللي تنقص عليا التعب. وكي نكون آلاز في داري هانية، كل حاجة في بلاصتها، أنا مرتاحة نفسيا جسديا، هذاك الوقت نقدر نخمم نجيب الذهب حدايد للشدايد، هذاك الوقت نخمم نقتصد نداخر نخبي الدورو على الدورو، ولا إذا جاني مبلغ من المال نخبيه، أو عفوا نشريه ذهب ونخليه للعقوبة. لأنه علاش؟ الحاجة اللي تشريها اليوم مليون من على عامين 3 4 5 10 راح تنباع ب10 ولا أكثر. هاكوني عاقلة، هاكوني فاهمة وراكزة كيفاش أنا عايشة في ذل وهانة وجري والجرجير والشغل كليلي لحمي ومخبية الذهب في الخزانة. هان على بليس. في الفيديو اللي فات جاوني واحد التعليقات، واحد الانتقادات، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني كانوا يقولوا المرأة عدوة المرأة، انا نقول لكم المراه عدوة نفسها. انا هذا اللي اكتشفته من خلال الفيديو اللي فات. سينو انا بكلامك الجارح وانتقادك اللي عبر عليك انت شخصيا، ما تقلقيني، ما تطلعيني، ما تهبطيني، ما تضحكيني، ما تبكيني، ما تهزيني. الحمد لله الشخصيه قويه وعارفه نفسي ومتاكده من مبادئي وواثقه في تفكيري، حتى واذا غلطت، حتى واذا يا لربما غلط، يعني ما كاش انسان اللي ما يغلطش، عادي جدا نتقبل ونسمع. مي كي يكون الكلام مهذب، كي يكون الكلام في مكانه موزون. هذه القناة على درناها زعما الهدف تاعها واش هو؟ ياك نسمعوا لبعضانا، نستفادوا من بعضانا، نتناصحوا فيما بيناتنا، مي في حدود الأدب. كانوا جاوني آراء وتعليقات مختلفة، يعني كاين اللي كانوا معايا، كاين اللي كانوا ضدي، كاين اللي انتقدوني بأدب، ربي يجازيهم خير على كل حال. كاين اللي للأسف جاوبوا جرحوا في الكلام، يعني على أساس يقيسوني، ما على بالهم باللي ما يقدروا يهزوني. ونأكد أنا دايما ونعاود باللي نسمع لكل الآراء، بالعكس أنا نحب الاختلاف لأنه الاختلاف رحمة، بصح نتمنى يكون دايما في حدود الاحترام. صدقوني كاين تعليقات يعني حذفتها، ماشي لانه ضرتني انا اطلاقا اطلاقا مطلقا، مي ما نحبهاش تقعد في قناتي لانه القناه محترمه يتبعوها ناس محترمين، نتمنى كل نقطه او فاصله او حرف او كلمه فيها تكون محترمه. هذا مكان. المهم من بين الانتقادات يقول لك علاش ما يشريش الراجل الزوج، علاه ما يستكلفش بهذا الشيء، وهو وينه، ما هو دوره؟ راني معاك، الراجل هو اللي لازم يتكلف، هو اللي لازم يشري، هو اللي لازم يقوم. بصح اذا كان الراجل مدخوله قليل يكفي برك للدار، للمصاريف، للحياة، للذراري، للعائلة، منين يجيب؟ يسرق مثلا؟ يقطع روحه؟ يروح يخلق؟ هنا يجي دورك مادامك مرا وعاقله ورازنه وراكزه، ياك الدار دارك والراحه راحتك، ولاد ولادك، والتعب تعبك، والشقا شقاك. اذا تقدري وش فيها تنقصي على روحك، تزيدي في روحك، تزيدي في دارك، تعاوني زوجك. غير اذا كان الراجل هذا قادر وباخلك، قادر ومانع عليك، قادر وشاد عليك، بالك نرجسي مريض ما يحترمكش ما يقدركش ما على بالوش بيك، هنا اكيد انا ما ننصحكش، هنا اكيد انا نصيحتي ما تخرجكش. انت ادرى واعلم بظروفك، بدواخلك، براجلك، وبخصوصياتك. بصح اذا كان انسان عاقل ويخدم ويطيح وينوض وبما قدر الله وما بخلكش، الله غالب ظروفه ما تسمحش، ما فيها بس تعاونيه، او بالاحرى خلينا نقولوا راكي تعاوني في روحك مادام راح تشري لدارك.
ومن بين الانتقادات اللي كانت بأدب وتستاهل اني نجاوب عليها، وكنت جاوبت ومي حبيت نزيد نتعمق اكثر وباش يستفاد الجميع، انه ما لازمش المراه تبيع ذهبها، لكن تقتصد توفر تدخر باش تشري الحاجه اللي لازمتها. الله يرضى عليك، كونوا منطقيات. وين تقتصد المراه في هذه الحياه؟ وين تقتصد المراه اذا ما كانش عندها مدخول مليح؟ اذا كان راجلها خدمته او شهريته قليله قد الحال، رانا على بالنا كامل بالظروف، رانا عايشين في بلاد وحده، المعيشه غاليه والسمع عاليه والحياه صعيبه، والغبينه والذراري والقرايه ورمضان والاعياد والمناسبات. منين تدخر؟ منين تقتصد إذا كان المدخول قليل؟ حدها بالك تحط الألف على الألف والألفين على الألفين بتشري باسكيت لوليدها. حدها بالك تحط الدورو على الدورو والمية على المية والسنتيم على السنتيم باش بالك بعد شهرين تشري ريدو ولا شورة جديدة ولا زربية. يعني هذا هو حدها في الاقتصاد مع المدخول القليل. باش توفر لازم يكون عندها مدخول كافي، يا اما شهريه الزوج تكون مليحه، يا اما هي تكون خدامه يقدروا ينقصوا ويشروا الحاجه العزيزه. سينو راح تبقاي سنوات وسنوات وانتي تلايمي وانتي تحطي وانتي تخبي باش تشري بالك ماشينه صغيره، حتى يعني يفنى عمرك في الجري والجرجير والتعب تطيح صحتك باش تقدري تدخليها لدارك. على ما نبيعش انا هذاك الخاتم ولا السنيسله ولا الكورمات ولا المنيكشات اللي مخبيتهم في البلاكار، نجيب بهم ماشينه لافي تنقص عليا التعب وتغسل لي حويجاتي الله الله ونريح ونعيش حياتي مهنيه اليوم. احييني اليوم وقت اني غدوه. البلاكيور والاسيره ما شاء الله نسيغ روحي ونخرج للعراس تحفه حد ما راح يفيق لي. وكي يرزق ربي ونكون هانيه ذاك الوقت نشري الذهب ونخبيه زينه وذخيره. بصح اذا بقيتي تخبي وتستناي في نهار الشده، انا نقول لك الشده راكي فيها يوميا. هذاك التعب والتمرميد والعيا والمرض وعظامك وركيبك يسطروا لا تخص تاكل فيك وظهرك يعواج، هذيك هي الشده الكبيره. اما اللي قالت لي انا نفضل اني نخبي ذهبي ونخدم وندير مشروع ونوفر ونشري واش خصني، يا اختي نقول لك يا العزيزه لا عندك طاقه العود ما شاء الله عليك ربي يزيدك. ما عندك ماشينه، ما عندك تاويل، ما عندك حاجه تعاونك تخدمي شغلك وتزيدي مشروعك. الله الله عليك، اللي عطاك يعطينا. او ديري في بالك راح تربحي فريكات، بصح راح تخسري صحتك اللي بكنوز الدنيا ما تشريهاش، تكبري راشيه وفي العقوبه ما تلقايهاش. واش راح تخدمي بلا راس مال يرحم لك الوالدين؟ ها باينه محيجبات معيركات مسيمنات كسره خبز الدار، الحاجه اللي تدي لك الوقت وتدي لك الصحه وتدي منك الجهد، وحنا عليها رانا نحوسو يعني ما درنا والو. هنايا العزيزه نقول لك كوني ذكيه، حابه تبداي مشروع بدايه على اساس متين، عندك شويه ذهب بيعيه واستثمريه، خدمي وديري دراهم ورجعيه. ربي في هذه الحياه خلق وفرق، وكل وحده وظروفها. اللي راجلها ميسور الحال تخليه هو يستكلف، واللي عندها مدخول كافي وبالك خدامه والزوج خدام والمعيشه هانيه تقدر توفر وتقتصد وتشري واش خاصها، واللي عندها الذهب وتحب تستثمر تقدر تبيع وتبدا مشروعها، واللي عيات وما قدرت والصحة رشات عندها حديدات لا غير بيعيهم العزيزة وربحي راحتك صحتك وهناك. خلي غدوة الغدوة وحييني اليوم وقتني غدوة، وما تكونيش عدوة نفسك وخمي بعقلانية ومنطقية وربي يفرج عليك وعليا. أما عن رأيي أنا فما يتبدلش، كل حاجة تهون في الحياة قدام صحتي وراحتي وهنايا. عموما من خلال فيديو اليوم جاوبت على الانتقادات المحترمة اللي وصلتني في الفيديو اللي فات، مع أني جاوبتهم في التعليقات ولكن لغة الصوت تفرق، حبيت نجاوبهم صوتا وصورة حتى الجميع يستفيد طبعا. سينا يعني نحب نقول لكم أنه الاختلاف رحمة، وكل وحدة ونيتها وكل وحدة وبيئتها وظروفها، بصح لازم نعرفوا حاجة أنه راحة المرأة وصحتها هي الأساس. الذهب يجي ويروح، أي حاجة في الدنيا تجي وتروح، بصح الصحة يا العزيزة ما تعوضها كنوز الدنيا. استحفظي عليها وصونيها، ماشي كي تروح تبكي عليها، واللي تقدري اليوم ديريها غير ديريها. كان هذا فيديونا لنهار اليوم، نتمنى نال استحسانكم. اذا عجبكم اكيد ما تنسونيش بالجيم، الفيديو يطلع يشوفوا اكبر عدد ممكن، تحفزوني بطبيعه الحال. ما تنساوش تعليقاتكم، ارائكم، انتقاداتكم اهلا وسهلا بها مادام كانت محترمه. اشتركوا في القناه اذا مش مشتركين، فعلوا الجرس باذن الله يلحقكم كل جديد، وراح نخلي لكم رابط القناه الجديده اللي هدرت لكم عليها في الفيديوهات السابقه في اول تعليق مثبت.
القناه راح تبدا مع الدخول المدرسي، وبما ان الدخول تاجل اذا راح يكون موعدنا في 20 سبتمبر. 20 سبتمبر راح ننطلقوا في القناه الجديده، راح تبقى هذه اكيد للمواضيع، والاخرى راح تكون قوه. راح نبدا معكم فيها من 8 تاع الصباح، راح يكون برنامج نسوي ينحي لكم على خاطركم، تبداو به يومياتكم، يعطيكم كوت بوس للامام. اذا نقول لكم عزيزاتي، خليكم دائما وابدا ايجابيات، في الامان.